صومالية بإرث ثقافي وثقل سياسي ويد نظيفة كسرت كل القيود والحواجز، ومنحت الأمل لنساء الصومال المتعلمات، فتحت الباب أمامهن للطموح، وعلمتهن أن لا شيء مستحيل على المرأة الصومالية. دخلت الصومال كأول امرأة تتولى وزارة الخارجية بالبلاد، واليوم تدخله مرة أخرى كالمرأة الوحيدة المرشحة لرئاسة البلاد. فوزية يوسف، صوت ناعم يهدد عرش الرجال. بجرأة واضحة لم تكن غريبة عنها، ترشحت الصومالية فوزية يوسف حاج آدم للانتخابات الرئاسية الصومالية، لتكون بذلك المرأة الوحيدة التي تخوض غمار الانتخابات الرئاسية ضد 20 منافس جميعهم من الرجال. سياسية من العيار الثقيل. ليست المرة الأولى التي تلفت فوزية فيها أنظار الصوماليين، إذ دخلت التاريخ الصومالي من أوسع أبوابه حين أصبحت أول سيدة صومالية تتولى وزارة الخارجية، ثم أصبحت نائبة رئيس الوزراء، وهما أعلى منصبين سياسيين تشغلهما سيدة في البلد الذي يعد محافظا. في المؤتمر الصحفي لإعلان ترشحها دائما كانت فوزية تؤكد أن الظروف الاقتصادية والأمنية المتدهورة في البلاد، إضافة إلى المعاناة المستمرة لأبناء شعبها، كانت أبرز الأسباب التي دفعتها إلى الترشح. ولم يتوقف طموحها هنا، بل تسعى إلى منصب أكبر تخدم فيه بلادها، لترغب في أن تكون على رأس تلك البلاد. يد نظيفة تحارب الفساد. دخلت فوزية السباق الرئاسي الصومالي في الانتخابات القادمة، وبدأت خطوات جادة على الأرض، حيث عرضت برنامجا انتخابيا طموحا تواجه فيه خصومها بإرث وثقل سياسي كبير، إذ تحمل بين يديها ثقة الصوماليين بها، وهي جديرة بالثقة، ويشهد الصوماليون لها بنظافة اليد، وهو الأمر الذي منحها جرأتها الواضحة، خاصة أنها تطمح لذلك في بلد يحد من طموح النساء، إذ رفعت فوزية شعار خل المرأة تحكم، وأعلنتها صراحة أن الرجال فشلوا في إعادة هيبة الصومال، وأنها جاءت لتثبت أن المرأة الصومالية قادرة على ذلك، إذ قالت: أنا مختلفة كون امرأة وأكثر لطفا مع الأمة والشعب، وأنا مختلفة عن وزير الخارجية. منذ 14 شهرا قلت للعالم أن ما حدث في الصومال هو ما هو معروف. امرأة في وجه بلد. تحديات كثيرة تواجهها فوزية، من أهمها أيضا حركة الشباب الصومالية التي تشكل أكبر تهديد أمني في البلاد، إضافة إلى المتطرفين الذين ربما لن تسلم فوزية من أذيتهم، والذين يحظرون على المرأة الصومالية مهما بلغ مستوى تعليمها أن تصل لمناصب عليا في البلد الذي يشهد توترات كبيرة اليوم، حيث يرى هؤلاء أن المرأة لا يحق لها أن تحكم البلاد، أو حتى أن تتسلم منصبا كبيرا كان أم صغيرا فيه. لذلك يرى مراقبون أن فرص فوزية في النجاح ضئيلة وشبه معدومة، مع وجود التيارات التي تضغط على النساء وتعرضهن لتهديدات عديدة، وصلت إلى التهديد بالتصفية الجسدية حتى تتراجع عن الترشيح. رغم أنها الأكثر جدية، إلا أن فوزية ليست المرأة الصومالية الأولى التي تترشح للرئاسة الصومالية، فقد سبقتها أخريات إلى ذلك، لكنها كانت أكثر جدية منهن، مثل فاطمة قاسم طيب، المعروفة أيضا باسم فادمو دايب، التي رشحت نفسها للانتخابات الرئاسية عام 2016، وعائشة أحمد التي لم تلبث أن سحبت ترشحها تحت الضغوطات، وكلتاهما لم يكن ترشيحهما جديا، بل خجولا جدا، وحتى بلا برنامج انتخابي واضح. وأنت، هل ترى أن لدى فوزية حظوظا في النجاح بالانتخابات؟ وهل ستكون أول رئيسة امرأة للصومال بعد أن كانت أول وزيرة خارجية صومالية؟